سلام، معكم اتونا، رجعت لكم فيديو جديد بردة فعل جديد. اصدقائي نحن مستمرين بالبوم سلام القديم، فاليوم كمان رح نشوف اخر track نحن مصور بالبوم قديم اسمه ملاك. فشباب بدي منكم طلب، نوصل هالفيديو ل 200 like، بعده بينزل فيديو direct. تمام، انا شخصيا بهالالبوم ما عرفت لسلام. فدخيلكم اصدقائي اذا ما كنتم مشتركين بالقناة تشتركوا بالقناة وفعلوا زر الجرس، نوصل هالفيديو كمان ل 200 like. دخيلكم كلياتكم، ما بدي اطول عليكم. شوف سلامة شو راح يقدم لنا. يلا اصدقائي الفيديو نشغله، بسم الله. صوت عالي. هي راح تكون في ظلامك كنت. مين الشاب؟ اها feat، okay okay feat، تمام تمام تمام. لا تواخذوني ما انتبهت على العنوان. تمام. أنا عايش في ظلامك كنت ملاكي. Beauty of an ocean sinking in the deepest seas. Gave you everything you wanted, you were blind to see. All the love that I caution make it hard to breathe. Staring at your beauty, never knew that I could love so deep. Now you haunt me like the stars that we used to see. Staring at the moon, we would spoon beauty in. انتوا بتعرفوا من قبل ان انا بالانجليزي صفر، فخلينا نكون عم نمشي على ال beat، ما نشرح للزلمه شو عم بيحكي لأنا ما بعرف انجليزي. The beast, beauty of an angel, beauty that you never seen. Got me thinking, is this life or just another dream? Drowning in these seas, how you heal these woes. Promised I would love you even through the cold. Nightmares never go, how you left me shattered. Took the meaning of my life, everything that mattered. أنا عايش في ظلامك. هاتنا الشخص اللي بنفهم عليه. هاتونا سلامة، هاتونا، هاتونا سلامة. في ظلامك كنت. هاتونا الشخص اللي نحن بنفهم عليه. تمام، يلا. وعد ما يروح ونسيني، لا يا حب ما نسينا. يا دنيا كسيتي ومهما هون ملعبنا. نمر مكسينا. تاهي طريقي بحرق غرق المينا، كل الحب هم بس هم يقتلنا وهم يشفينا. تسألش مين اللي خان، بكفي تشوف مين بينام. راسها كاتم صدره، صدري مكتم الدخان. حياتها بدت لحياتي ضل ايام، مين العايش بكره ومين معلق باللي كان. حبها فكر يومها يعقل بكره الدنيا تروق. انعدل وعدلكم خزوق، فنبدل عيد الحب بحبوب. انتحر من عزف القدر على الفلوت، وكياما دق هالراس طبول، فلنشر حبك كسر قلوب. اسمعوا هون، اسمعوا هون، اسمعوا هون، ركزوا هون. حبها فكر يومها يعقل بكره الدنيا تروق. انعدل وعدلكم خزوق، فنبدل عيد الحب بحبوب. انتحر بدل عيد الحب بالحبوب. ركزوا. من عزف القدر على الفلوت، وكياما دق هالراس طبول، فلنشر حبك كسر قلوب. روح. بدي اعيدها، بدي اعيدها، بدي اعيدها. لأن هذا جونا سلامة، جونا بدنا نعيدها. Big respect للشب يلي معه، big respect. تمام، بس سلامة جونا، انا مالي بالانجليزي. كنت ملاكي. وعد ما يروح ونسيني، لا يا حب ما نسينا. يا دنيا كسيتي ومهما نمر مكسينا. صح. تاهي طريقي بحرق غرق المينا، كل الحب هم بس هم يقتلنا وهم يشفينا. تسألش مين اللي خان، بكفي تشوف مين بينام. راسها كاتم صدره، صدري مكتم الدخان. حياتها بدت لحياتي ضل ايام، مين العايش بكره ومين معلق باللي كان. حبها فكر يومها يعقل بكره الدنيا تروق. انعدل وعدلكم خزوق، فنبدل عيد الحب بحبوب. انتحر من عزف القدر على الفلوت، وكياما دق هالراس طبول، فلنشر حبك كسر قلوب. روح. أنا عايش في ظلامك كنت ملاكي. أنا عايش في ظلامك كنت ملاكي. Big respect, big respect. خلص. خلص الفيديو. اصدقائي خلينا نعطي راينا بالفيديو. اصدقائي انا بدي احكي شغله، تمام؟ انا هلا لاحظته بالفيديو كليب اللي عملوه، big respect للشب اللي معه، دخي ربه، بس انا ما بعرف انجليزي، ولكن اداؤه كان جيد. الشغلة يلي انا لاحظته بالفيديو كليب من سلامه، انت بتحس انه هو مصور فيديو كليب بالكاميرا موبايل، عمو مش ال professional اللي عامله، او فيديو كليب والاداء ال professional اللي عامله، تمام؟ بعد عن عدة الكليب الاحترافي ككاميرا ك edit للفيديو كليب كله بعيد عن الشغلات كلياتها. انت بتشوف هلا البساطة اللي بالفيديو كليب، مش انه الشباب ما متعذبين، ولكن الشيء اللي عم بيقدم لك اياه، كلام اللي حكاه، انا حكيت لكم انه ركزوا هون بهالكلام اللي حكى، بدلنا عيد الحب بالحبوب. يعني انت بدك تقرا بين السطور، انت لما بتسمعه لسلامة بدك تقرا ما بين السطور لحتى تفهم هو شو عم بيحكي. يعني الفيديو كليب كان بسيط، التصوير كان بسيط جدا جدا، تمام؟ هلا انا بطلع انا ورفيق لبرا بنعمل فيديو كليب، ولكن هل يا ترى فينا نقدم نفس الفكرة اللي قدمها سلامة بهالفيديو كليب؟ ما بصل. فلما احكي انا بالفيديو هون عندي على القناة انه ما في مستوى على الناس اللي بدسوا سلامة، ما في مستوى. شوف سلامة برغم بساطة الفيديو كليب اللي عمله بيعطي message كتير قوي. انا بعرف كتير ناس عملوا فيديوهات كليبات يعني دمروا حالهم من وراهم، تمام؟ دمروا حالهم، ولكن ال message تبعهم كان ضعيف، كان تافه. قدامكم سلطان، تعلموا منه. فدخيل ربكم كلياتكم شباب، انا حكيت يلي بقلبي، فلا تواخذوني اذا طولت عليكم بالكلام. دخيل ربكم كلياتكم، انا حكيت يلي بقلبي. فاذا ما كنتم مشتركين بقناة اصدقاء اشتركوا بقناة، فعلوا زر الجرس، خلينا نوصل هالفيديو ل 200 like. دخيل ربكم كلياتكم شباب، لهون بكون وصلنا نهاية الفيديو. كان معكم اخوكم التوني، قناة التوني، في امان الله. نضحك عم ضحك ونخبي النجوم بهوشنا يا خي. عندك اللالب لا تطحاش، عندي القلب لا رش ريش، عكافي هالحياة ما تحافوا راسك بالرجل عم خرطيش. سيوف سيوف انكبر على الوضع منوقف، خوف خوف.